ازيكم يا جماعة؟ اليوم رجعنا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نلعب ماب كارت رايد اراوند ناثينغ. كما قلت لكم فيديو شورت اللي فات انه سوف اعمل لكم فيديو عن ماب كارت رايد اراوند ناثينغ، لكن رأيت انه ماب البيوت نزل تحديث، لهذا عملت لكم فيديو عن تحديث ماب البيوت حق الهالوين البارحة. الآن سوف أعمل لكم الفيديو حق ماب كارت رايد اراوند ناثينغ. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس أو زين التنبيهات ليصلك كل جديد، ولا تنسوا الاشتراك بقناة محمد. وهيا بنا سوف نرسب كارت قطار لكي ننطلق ونصل إلى النهاية إن شاء الله. سوف أشعل الجنراتور. إنه اشتغل منطفأ. سوف أشعله مرة أخرى. لقد اشتغل جيد. سوف نركب وهيا بنا إن شاء الله. سوف بقدر المستطاع أننا نصل النهاية إذا استطعنا، وأننا لم نسقط، وأيضا لا يكشفنا البوليس. يا جماعة لا تقولوا إني اشتريت برايفت سيرفر حق ماب بالروبوكس، إنه مجانا. يعني كان يوجد مابات تقدر انك تعمل برايفت سيرفر مجانا بدون انك تشتري روبوكس، ليس كما ماب البيوت وماب القاتل واكثرها من المابات اللي يوجد عندها برايفت سيرفر بالروبوكس. يا جماعة برايفت سيرفر معناها السيرفر اللي تكون فيه وحدك ويكون فيه ميزات إذا كان صاحب الماب عامل فيه ميزات، مثل ماب البيوت عامل ميزات انه تقدر تبدل الساعة، وايضا السماء تدير الشكل تاعها، وايضا هي الوقت والسماء تاعها. اعتقد انه يوجد في بعض المابات برايفت سيرفر، لكن يوجد فيهم اشياء كما ماب القاتل. ايضا يوجد فيه اشياء مثل انك تدخل معك ناس وتعمل من هذا اللي يكون شارف ومن يكون مجرم، وايضا هم الوحيدين اللي سوف يدخلون، ليس الناس كلهم. مجرد قادر انهم يعملون 1v1 معناتها واحد ضد واحد حتى مع بعض لكي من الذي يفوز، مثل بعض اليوتيوبرز الإنجليزيين. وأنا لقد عرفت لكم بالبرايفت سيرفر تو كاين بابليك سيرفر، معناته السيرفر العام اللي كيما تلا تدخل كي تدخل الماب تلقى الناس، وكاينين الناس اللي يخربوا عليك اللعبة، مثل هذا الماب انه يفجروا. مثل انت وصلت النهاية وكان شخص ورا قادر انه يفجر الكارت تاعك وتموت وتعاود من كل شيء اللي تعبت عليه. الآن لقد تكلمنا عن برايفت سيرفر وايضا بابليك سيرفر العام. الآن سوف نكمل لكي نصل إلى النهاية. الآن لقد وصلنا إلى مكان. يا جماعة هنا يجب أن تكون سرعتنا 10، لأننا إذا كانت السرعة أكثر من 10 سوف الشرطة يكون ورانا ويقتلونها. كما كان سبيد ليميت كان سمع السرعة القصوى تاعي كان يكون 10. الشرطة إنها تلحقني، سوف أسرع لكي لا تقتلني. كيف مجرد اني فوت اشارة المرور
سوف أموت. هذا الشيء لا أعرف عنهم. سوف نحاول مرة أخرى. سوف أضع القطار وأشعل الجنريتر. جيد، إنه لقد اشتعل مرة واحدة. هيا بنا، بسم الله. سوف نحاول مرة أخرى. إذا تريدون أن نعمل الجزء الثاني عن الماب، وصلنا هذا الفيديو إلى 20 لايك لنستمر في تنزيل فيديوهات أكثر والأجزاء. سوف أخفض سرعة لكي لا أسقط. هيا بنا لنستمر. جيد. لكي نستمر، هنا يجب أن تكون صوتي إذا كنت فوق 20 سوف أكون حذر أن تكون صوتي يا جماعة. لكي لا أسقط. جيد. إذا عجبكم الماب اكتبوا لنا تقييماتكم تحت في الماب. يا جماعة، كان يوجد عندي ذكر أنا أعتقد أني لكن جربت أن يكون رأيته في المرة الأولى لأن فوت الطريق. فقد مكان الطريق اللي إشارة المرور. سوف أخذ السيارة. وأنتم إذا تلعبون الماب لازم تكونوا فاهمين. إذا شفتوا نفسكم أنكم في الثقة أنكم سرعتكم شراككم تتخطون الشرطة، لكن لا الشرطة لكن لا أنا أخبر يا جماعة. لقد مت لهذا وقفت. يا جماعة، هذا متنا بشكل كامل. إذا عجبكم الفيديو حطونا لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس أو زر التنبيهات يصلكم كل جديد. وإذا تريدون الجزء الثاني من ماب اكتبونا بالتعليقات، ونشوفكم على خير. سلام.